اليوم باش نحكي لك كالعادة، باش تولي ديما نحن القصة متاعنا ال santé mentale و mental health. ال mental health تجي يا صديقي من des rituels تصنعهم انت يوميا. واليوم باش نحكيو على ال gratefulness، وهي كيفاش نحمدو ربي على النعم التي لا تحصى اللي نحن فيها. تقوم لاباس بصحة جيدة وترى مليح وعندك بوك وامك حيين وجوك باهي. خليو العباد تتعدى bien sûr. انا كل ما نتذكر كنت مبيص، عندي الساق اليمين ما تخدمش. علاش؟ عملت opération على ligaments croisés، donc قعدت معذب. و كي تفقد الشيء تعرف la valeur نتاعو، parce que كي تبدا عادي معناتها ما عندكش مشاكل في حياتك عمرك ما تتذكر اللي انت في نعمه. Et c'est ça le plus important، هو تتذكر النعم نتاعك وانت في ال top de ta forme de santé mentale physique. donc لازم نتعلموا نحمدوا ربي على كل حاجة باهية في حياتنا، وهذا يوميا. معناتها لازمك تخصص maximum 5 دقائق في نهارك باش تحمد ربي على النعم اللي انت فيها والجو اللي انت فيه، صحتك، نظرك، يديك، سقيك. تاكل كل يوم وفي اللحم en plus. عندك دار تأويك. Be grateful. وديما احمد ربي كل يوم، تحمد ربي على فرط حاجة، وهذا it requires presence. معناتها لازمك تبدا حاضر mentalement في ال moment présent باش تنجم تتذكر النعم اللي انت فيها. تو تشوف l'habitude هذيا نتاع كل يوم تحمد ربي وتشكره على ابسط الحاجات، développer فيك mindset نتاع واحد grateful و mindset نتاع واحد positif، يولي يغزر لل glass half full not half empty. هذا ديما تغزر بنظرة إيجابية للحياة. donc l'action تاع اليوم اللي لازمك تطبقها، دوب ما تقوم الصباح خصص 30 ثانية دقيقة من زمان تكتب ماذا بيك بستيلو على ورقة، تكتب نحمد ربي على خاطر، ونخليك تملأ الفراغ. خرج النجاح اللي فيك. يلا جو.